السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جيتكم اليوم بناتي وأخواتاتي بالفيديو اللي وعدتكم به اللي راح نتكلموا فيه على موضوع العقوق. اخترنا هذا الموضوع نزولا عند رغبة مشتركة أولا، وثانيا لأنه في جلسة من الجلسات ضمت أمهات القاسم المشترك نتاعهم هو عقوق أبنائهم. لاحظت شيئين. الحاجة الأولى اللي لاحظتها هو السن نتاع الأبناء. سن الأبناء اللي كان بين 27 سنة 28 سنة حتى 30 سنة، يعني ما همش هذوك الذراري المراهقين اللي باش نمسحوها في المراهقة. ولو كان نرجعوا يعني للخلف السنوات ماضية 27 28 30 سنة راه متزوج وراه يعني راه أب أسرة، راه يربي، ماشي راه مازال تحت الوصاية نتاع الوالدين نتاعو وزيد عاق زيد متعبهم. يعني شوفوا كيفاش راه الوقت يتبدل ولا الناس راهي تتبدل سبحان الله. إذا هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية اللي لاحظتها أثناء يعني حديث هؤلاء أو هذه الأمهات هذو، هي تقريبا لا يكاد يخلو بيت من هذا المشكل هذا، أنه دايما كاين ابن ولا ابن ولا طفلة ولا طفل عاق من جهة، ومن جهة واحدة أخرى إذا هذا العاق يدخل له بليس من باب أمك ما تعرفش بابك ما يعرفش أمك ما تفهمش بابك، يعني عنده عدة مداخل يعني. أو زيدوا الابن البار ولا البنت البارة يدخلها من باب واحد اخر اللي هو شفتي كيفاش عاق وكيف راهم يعملوا فيها، شفتي كيفاش راهم يديروا له، يدخلها من هذا الباب. فمن هذا المنطلق حبينا نحكيو هذه الحكايه، قصه واقعيه حدثت في ولايه من ولايات الوطن. البطله نتاعها هي امراه فاضله عندها 3 أبناء كلهم كبار. الابن الاولى هي طفله على خلق عظيم وباره بالام نتاعها. الثاني هو ابن ايضا بار جدا يعني وعلى خلق عظيم. الثالث أكثر برا، يعني أكثر واحد بر بأمه وأبيه، وأيضا يعني متفوق في الدراسة نتاعو، وكان ما شاء الله ولا قوة إلا بالله حتى ندى الباك. كي دى الباك داه بتفوق. دخل الجامعة كان في الفصل الأول هو الماجور دو برومو، يعني هو الرقم 1 في الجامعة، وكان يعني متخلق ويصلي ويخايف ربي ولبس عليه. في الفصل السداسي الثاني تلم على شلة تاع بنات ونتاع ولاد، وبدا ينحرف شيئا فشيئا، وبدا يخلي الدراسة نتاعو شيئا فشيئا. تحول يعني ملي كان يتكلاسا مع الأولين ولا يلحق العشرة بالذراع، وساعات يدخل غاتراباج. صح هو مارو دوبلاش، بصح كان كيما نقولوا جوست. من الناحية الأخلاقية قاعد يدهور. خلى الصلاة ما عادش يصلي. زيدو تعلم الدخان، نهار طول هو شاد هذاك البورتابل نتاعو والاتصالات هذيك اللي ما تحبسش خلاص، يا راه مجمع معاهم برا، يا راه دايم يعني شغل سيطروا على حياته. هذا الشله هذه من بنات وولاد سيطروا على حياته، نسى صلاته، نسى قرايته، نسى مستقبله، عاد عايش غير في هذاك الانتوراج هذاك، السهريات، يخرج معهم في الليل ساعات ما يجيش حتى القريب الفجر. المهم يعني قاعدة حياته الأخلاقية ومستواه الأخلاقي ينحدر، مستواه الدراسي ينحدر، وأصبح عايش في وحدة الدوامة. وش نقول لكم، حاولت معاه الأم بشتى الطرق بالكلام طبعا، انها تنصحه يا ابني ماشي هكا، يا ابني هذا الطريق ما توصلش، يا ابني هذه الشله هذه رفيقه السوء ورفاق السوء بعد عليه. وهو ابدا انت واش تعرفي، هي معليش خلاص هاني درك المهم وناسي حياته. بقى على هذا طبعا نقول لكم الدخان هو في الحقيقه يعني في السهريات لما يبات للصباح ممكن اسوأ من الدخان كاين. يعني تخيلوا في راسكم كل الموبقات اللي يتعلمها من رفاق السوء. يعني لما نبداو نفقدوا في الاخلاق نتاعنا تبدا بشوي، يعني نبداو نمشوا في هكذا لتحت، كل مره نسمحوا في حاجة، كل مرة نسمحوا في حاجة حتى وين نسمحوا في كلش. الصلاة قلت لكم ما عادش يصلي لدرجة انه حتى الجمعة ما عادش يصليها. عاد علاقته بالإسلام هي الصيام شهر رمضان فقط، ومن عام العام يصوم رمضان. هذه الحاجة الوحيدة، الرابط الوحيد اللي عنده، يعني يبين بلي راه إنسان مسلم. بعد ذلك لا قرآن لا صلاة لا ذكر لا خوف من ربي لا والو، قاعد الاشياء ما كانش. طبعا هذا الشيء مؤلم بالنسبه للام اللي كانت تشوف في ولدها يعني كان في صفه ولا في صفه واحده اخرى. في نفس الوقت هذوك الابن والبنت اللي بارين ما شاء الله، منين تخلهم بليس من ها شفتوا كيفاه ولا ماهوش متربي، ولا نهار طول هو مع البنات والدراري، ولا كذا، ولا ما يقراش، ولا يلحق ب10، ولا ما نباليش وشنو، وشتو كيف راه تعامل فيها، شو كيف يسحق دراهم تمدلو، يعني تخلهم بالاسم. فأصبح
أصبح هم أيضا عندهم نوع آخر من العقوق، نوع واحد آخر نتاع اللوم. علاش راكي ديري هكا؟ ساعات ما يهدروش معاها، ساعات من بالي. المهم يعني يعاملوا فيها معاملة قاسية لأنها تتعامل مع أخوهم معاملة لينة، وراكي تشتيه أكثر منها. لا، هي ما تشتيهش أكثر منك، هي كل ما في الأمر أنها تحاول أنها تجبد وليدها باش تبعدوا على جهنم، لأنه رفاق السوء وشلة السوء هذه وين تديه لجهنم، يصبح حطب من حطب. شكون اللي تشتي ولدها يروح لجهنم؟ والله أي شخص آخر يروح لجهنم. كانت تحاول بكل الطرق، وكانت تصلي وكانت تدعي له، وهو لا حياة لمن تنادي. يوم ما حس بآلام هكذا وحس روحه بلي تعبان ولازم يروح لطبيب، راح عند الطبيبة. دارت له الطبيبة بعض التعيارات كما نقولوا احنا، يعني بعض الأشعة وبعض طلبت منه بعض التحاليل إلى غير ذلك. كي جاب هذيك التحاليل شافت فيها، بعد قالت له شو نقول لك، قالت له راه عندك سرطان، عندك كونسير خطير في الدماغ. ما تتخيلوش الخبر كيفاه تلقى هذا الطفل، هذا الابن عفوا، كيفاش تلقى هذا الخبر هذا. يعني واحد في ريعان شبابه وحاسب باللي راه شاد الدنيا كل، ويتخيل بانه هذاك الجو اللي راه عايش فيه هو قمة السعادة، فجأة يجي خبر كيما هذا. طبعا انا لما يحكي هو وتحكي الام نتاعو الحكاية، حبيت نستعمل كلمات باش نصور الاحساس نتاعو. ما لقيت ولا كلمة ممكن نصور بها الإحساس نتاعو إلا كلمة سيدنا علي رضي الله عنه، والله أعلم هو اللي قالها. اش يقول سيدنا علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه؟ يقول: الناس نيام فإذا ماتوا استفاقوا. حس روحه باللي كان ميت، هذا وين حي، هذا وين فاق. بدا يسقسي في روحه: وانا واش راني ندير، وانا واش راني رايح، ولو كان نموت باش نقابل ربي. المهم يعني تبدل في هذيك اللحظة 180 درجة. رجع للدار نتاعهم انسان واحد اخر، راح لامه سمحي لي، رجع للصلاة نتاعو، رجع لصلاة الفجر، رجع للقرآن، رجع للدعاء، رجع كيما كان بكري. نحل العلاقات هذيك كل بنات وذراري، سوبريما هذيك الارقام كل، ما عاد عنده حتى علاقة بحتى فرد من هذيك المجموعة. وبدا رحلة التوبة، وتاب توبة نصوحة لله سبحانه وتعالى. بقى على هذاك الحال شهر وزيادة فقط، ماشي مدة طويلة، لأنه بعد شهر وهذيك كان المفروض يزيد يعاود التحاليل وباش يبدا التراتمون. المهم رجع لكتاب القرآن اللي كان معمر غبرة، رجع للسجادة اللي عنده بزاف محلهاش، رجع لصلاة الجماعة، رجع الحمد لله. وطبعا ما نحكي لكمش امو كيفاش كانت الحاله نتاعها بعد ما تعرف ولدها باللي راه مريض بمرض خطير. كانت في حاله كبيره، تحاول انها تخبي طبعا عليه وتحاول انها تكورجه، ولكن كانت تعبه هي بزاف وظلت تدعي له. كي جا الموعد الطبي الثاني راح للطبيبه نتاعو، زادت دالها، كانت طلبت منه ايضا اشياء واحده اخرى يديرها. شفت في الدوسي نتاعو مليح مليح، ومن بعد قالت له اسمح لي يا ابني، ما عندكش كونسير، انا راني كنت غلطه، اخطات في التشخيص. فسبحان الله ما تتخيلوش كيفاش يعني شغل واحد تولد من جديد. بين قوسين ما سمحوا لي الاطباء، وانا ما نحبش طبعا، ما كان ولا واحد يشتي يروح للطبيب ويغلط له في التشخيص لانها كارثه، ولكن في هذه الحكايه هذه الخطا في التشخيص كان نعمة من عند ربي سبحانه، لأنها خرجاته من هذاك الوسط القذر اللي كان عايش فيه. طبعا هو لما نتكلموا على الشاب، لو كان يعني جبت لكم الشاب يتكلم على روحه، كي يتكلم وش يقول لك؟ يقول لك أنا مقتنع باللي راني كنت مريض بهذاك المرض، لكن رجوعي لربي سبحانه والدعاء نتاعي هو اللي شفاني. أنا كنت مريض وشفيت. هذه الفكرة ما تتنحش من مخه، ما هوش مصدق باللي خطأ. فربي هو اللي يعلم إذا كان فريمو يعني شوفية ولا خطأ في التشخيص. المهم النتيجة كانت الحمد لله أنه الطفل هذا لبس عليه، وما تخيلوش الفرحة نتاع الأم نتاعو والمعروف اللي دارته. طبعا دارت صدقة لله في سبيل الله، ورجع كما كان وخير من اللي كان. هذه الحكاية هذه وش نتعلموا منها؟ نتعلموا منها أنه لا يأس من رحمة الله، عمر الواحد ما يأس من رحمة ربي. وهنا ثاني نزيدوا نتفكروا حكاية سيدنا نوح عليه السلام. سيدنا نوح رغم أنه من الأنبياء والرسل أولي العزم، وبقى يدعو في الأمة نتاعو أكثر من 900 سنة، إلا أنه لم يؤمن معه إلا القليل اللي آمنوا معه. كان يبني في هذيك الفلوكة نتاعو، هذيك السفينة يبني فيها باللوح هو اللي آمنوا معه، ويجوا هذوك الكفار يفوتوا عليه ويضحكوا عليه ويتمسخروا به. وشي هذه اللوحات هذه، وفي هذه الصحراء هذه الخالية راح يجينا فيضان، ومنين يجوا هذه اللوحات هم اللي راح ينقذوا. المهم يعني تخيلوا يعني سبحان الله، هنا نتعلموا الإرادة. لما نكونوا على صواب ما يهمناش رأي الآخر، أنا راني على صواب. لو كان يكونوا كل الناس
يعني ضدي وأنا على صواب ما يهمنيش، وإن شاء الله في يوم ما راح نتكلموا على هذه النقطة في فيديو واحد آخر. المهم لم يؤمن معه إلا القليل من بين الناس اللي ما كانوش مؤمنين به هو ابنه. وشوفوا كم الألم لما يعني كيما نقولوا احنا بالدرجة نتاعنا واحد براني يامن بيك ويجي معاك ويخدم معاك السفينة وراح يطلع معاك في السفينة وولدك ما يطلعش. شتو كم الألم شحال لنبي يعني من الأنبياء أولي العزم. سبحان الله لما بدأت الأمطار تسقط وبدأت الأرض تنفجر بالمياه، معناها خلاص بدأت بوادر تاع الفيضان. يعني خلاص الابن هذا راه عاد يشوف بعينيه، يشوف في الماء يخرج. وش قال له الأب نتاعو؟ يا بني اركب معنا. وشوفوا لما نقراوها في القرآن نحسوا الحنانة نتاع الأب. يا بني اركب. ويكذب عليك أي واحد يقول لك راه باباك ما يشتيكش وباباك ما يكرهك، مستحيل باباك يكرهك. ممكن ما يعرفش يهدر معاك، ممكن ما يعرفش يعبر، ممكن يعني مانيش عارف عنده مشكل في الحوار، لكن باش تقول لي باباك ما يشتيكش هذا مستحيل. إذا شوفوا هذيك الحنانة نتاعو وش يقول له؟ يقول له يا بني اركب معنا. ومن بعد وش يقول الابن؟ يقول له سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. ما نجيش معك، نروح لهذاك الجبل يعصمني من الماء. يعني راه شوفوا سبحان الله، يعني إبليس كيفاش يعني يعمل الشاب، راه يشوف الماء من الأرض وهكذاك وطامع في هذاك الجبل ينقذه. واش يقول له سيدنا نوح؟ يقول له لا عاصم اليوم من أمر الله. وكلها بالعقل وكل كلام بالسياسة وكله بالحنانة. هذا كل باش يعلمنا ربي سبحانه بالتي هي أحسن. روحوا لهم بالعقل، قولوا لهم بشويه، لانه ما عندكش حاجه واحده اخرى، ما عندك ما دير له، ما راحش تسيف عليه وتخليه يمشي في الطريق المستقيم بالسيف. اما هذيك يكون صغير، بصح كي يوصل سيغتاناج ما عندك حتى طريقه غير انك كما قال الله سبحانه وتعالى لسيدنا موسى. واش قالوا؟ اذهبا الى فرعون فقولا، يعني خاطبوه بالتي، ما قالهمش روحوا حاربوه، تكلموا معاه بلين لعل وعسى يعود إلى الطريق المستقيم. إذا نرجع للنقطة نتاعنا. قلنا سيدنا نوح يا بني اركب معنا سآوي إلى جبل يعصمني. وش قال له سيدنا نوح؟ لا عاصم اليوم من أمر الله. وحال يعني من بعد حال بينهما الموج، يعني شاف ولده يغرق. طبعا راحوا معاه الناس هذوك المؤمنين ونجاو في السفينة. وش قال سيدنا؟ وش زاد دعا سيدنا نوح؟ هز يديه الله سبحانه وتعالى. وش قال سيدنا نوح؟ قال إن ابني من أهلي وإن وعدك، يعني زاد دعا لولده حتى كركب في السفينة، زاد دعا لولده بأنه ربي يغفر له. ففي الحكاية هذه وش نتعلموا أنه ما نيأسوش من رحمة الله سبحانه وتعالى. يعني لآخر لحظة لازم نبقاو ندعيو لأولادنا مهما حدث. ومن جهة واحدة أخرى يعني هذا القصة نتاع سيدنا نوح فيها رسالة للآباء والأمهات وفيها رسالة للأبناء. رسالة الآباء والأمهات هي ما تيأسوش من رحمة ربي، والآخر لحظة لازم تبقاو تدعيو في الآباء نتاع، تدعيو لأولادكم وتدعيو لربي سبحانه. أما الرسالة للأبناء وش هي يا بني اركب معنا، يعني يا طفل ويا طفلة اركبي مع والديك. حتى وتبان لك هذيك السفينة مكسرة وتبان لك ما توصل، أي تبان لك، أو بليس برك هو اللي يقول لك بلي رأي الأم غير صائب ورأي الأب غير صائب. لا، اركبوا مع والديكم، راهم يوصلوكم بإذن الله لبر الأمان. هذه هي الحكاية. وهنا علاش حبيت نركز على حكاية سيدنا نوح؟ لأنه إحدى السيدات الفاضلات كان في هذيك الجلسة اللي قلت لكم عليها. وش كانت تقول؟ كانت تقول باللي أنا راني يعني كما نقولوا ساعات نبقى نهضر مع روحي ونقول يا ربي أنا وش درت؟ يعني ممكن نكون ظلمت، ممكن نكون أذيت، ممكن نكون يعني قصرت في جانب ما، لهذا السبب يعني ربي ابتلاني بابن عاق ولا بنت عاقة. نقول لها باللي هذا التفكير سليم، لازم الواحد يفركت روحه، لازم الواحد يستغفر كما تكلمنا نظن في فيديو يا شاردالا. يعني فلازم الواحد يستغفر ويتوب، لأنه ممكن يكون هذا العقوق هو بلاء، يعني لأنه احنا غلطنا، لكن ممكن ما يكونش، ممكن لأنه سيدنا نوح عليه السلام ما غلطش، هذا ابتلاء فقط. يعني الابتلاء علاش يجي لرفع الدرجات، يجي باش ربي يمتحن صبرنا. فممكن يكون هك وممكن يكون هك. فإذا فركتي روحك ولقيتي روحك يا بنتي ما كي لا ظالمة واحد، لا كي ماك لا حق واحد، لا كذا، إذا خلاص هذا ابتلاء من عند ربي سبحانه. نصبروا وندعو ربي سبحانه، وربي ما فيه إن شاء الله غير الخير. وفي الختام وش نقول لكم إن شاء الله ربي يهدي ولادنا كامل. إن شاء الله اللهم رد الشاردين إليك. إن شاء الله كل واحد راه بعيد على ربي عاود يرجع لربي سبحانه. نقول للأبناء اسمعوا كلام والديكم، راهو بليس برك هو اللي صورهم لكم باللي ما يعرفوش صلاحكم. اركبوا في السفينة مع والديكم
وللآباء والأمهات ادعوا لولادكم بالخير، أكيد أكيد يعني ربي ما فيه غير الخير. وفي الختام إن شاء الله هاد القصة هذه اللي حكيناها فيها مواساة وفيها تطيب خاطر لكل أم راهي كما نقولوا حنا تخمم في ولادها وراهي تشوف بلي راهم يمشوا في طريق ماهيش يعني كما نقولوا ما توصلش. إن شاء الله إن شاء الله يعني وش نقول لكم، إن شاء الله كل الأبناء ربي يهديهم ويصلحهم ويرجعهم للطريق المستقيم ويرزقهم زوجات صالحات، وإن شاء الله كل البنات ربي يرزقهم أزواج صالحين. وكما نقول دايما نشتي نختم الفيديو إن شاء الله وبإذن الله. اليوم عفوا هو خير من يامس، وغدوة بإذن الله راهو خير من اليوم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ما تنساوش بناتي وخواتاتي تبارطاجيو هذا الفيديو هذا. ممكن راهي أم في مكان ما محتاجة تسمع هذا الكلام هذا باش يزيدها قوة ويزيدها صبر ويعطيها دافع ويعطيها كما نقولوا أمل. والله ابن في مكان ما راهو بليس ما باليش أنا بليس داير له كما نقولوا عصابة على عينيه ما راهش يشوف يفوق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.